وسهلا فيكم بفيديو جديد. اليوم رح نسوي لكم أكلة شاكرية بس فروج بدال اللحمة. حطيت هون صدرين فروج، وهلا بدي احط لهم المطيبات. عندي 3 بصلات، ورق غار، فلفل، زنجبيل، ونحطهم على النار. ونرجع لكم. حطيت نص كيلو بطاطا قطعتها مكعبات ورح نزلها فوق الفروج. شوي شوي ونخليهم تيغلوا، بس غليوا مرة تانية بنرجع بنضاعف الغاز ونتركهم على نار هادية بس يستووا على المزبوط. نفرجيكم كيف بدنا نسويهم ونحط لهم اللبن. اللبن مع بعض كيف بدنا نديره ونسوي. عندي هون 1.5 كيلو لبن، لبن زبادي يعني اللبن تبع الأكل. يعني في بعض الدول العربية بيسموه الحليب لبن، لا هذا لبن الزبادي. نحط له بيضة، معلقة نشا كبيرة، بسم الله. وهلا بعد ما خفقناهم منيح ليك حتى كيف يصيروا، نحن ما طلعنا لكم مشان ما تنزعجوا من الصوت. وبعد ما صار جاهز، جاهز وصار كله جاهز، بنحطه على نار متوسطة. بتضلي بتحركيه، يعني بده منك جهد شوي، بتضلي بتحركيه حتى يبلش يغلي. بس يبلش يغلي انا بفرجيكي كيف، بنرجع بنفرجيكم باذن الله تعالى. شو بعد ما بتشوفيه هيك عم يغلي مثل ما شايفين، انا ما تركته من وقت اللي بلشت لهلا، بس يغلي بتطفي تحت منه، منتظرين يستوي الفروج والدجاج وبعدين بنحطه فوق بعض ونفرجيكم باذن الله. هلا بعد ما استوى معنا الفروج وقطعته ورح نزله فوق اللبن. انا حطيت ملح للفروج، كنت نسيانه ما حطيت، حطيت بعد ما غليوه حطيت له ملح. هون هلا نزلت الفروج، فينك تسويها بلا بطاطا اذا بتحبي، بتصير بلا بطاطا وبتصير ببطاطا مثل ما بتحبي. أنا بحب نزل مع البطاطا لأنه مع الرز بتشوفوا بتعطيه طعمة طيبة. البطاطا والبصل ما برمي شي منه. هلا برجعهم على نار هادية كتير كتير، بس ياخدوا طعمة اللبن. بدي احط توم ونعناع، بيغلوا غلوتين ثلاثة بس ما اكتر من هيك. بتحبيها اخف سماكة بتنزلي مية الفروج، بتحبيها مثل ما هيك بتتركيها. تحطي توم اذا ما بتحبوا التوم، فينك تستغني عنه. انا بدي احط سنتين بس هيك مشان نكهة. فينك تهرسيهم هرس وفينك تفرميهم فرم مثل ما بتحبي. بس سنتين لانه الكمية عندي ما كبيرة. ورشة نعناع يابس. بس يغلوا غلوتين بتطفي تحت منهم، بتسكبي جنب منهم رز برغل بشعرية مثل ما بتحبي. بس غلوتين ياخدوا مع الثوم والنعناع. هلا بنسكبها وبنفرجيكم كيف. استويت وغليناها شي 10 دقايق مع بعض على نار هادية. رح نسكبها. مثل ما قلت لكم بتحبوها جامدة، بتحبوها اخف سماكة بتحطوا لها مية الفروج، بتحبوها جامدة هيك بتتركوها هيك. انا قدمت مع رز وبرغل لسان العصفور، انتم شو بتحبوا تعملوا اعملوا. وصحتين وهنا، وان شاء الله يعجبكم الفيديو وتطبقوها وتشوفوها طيبة كتير. لا تنسوا الاشتراك بالقناة عشان يوصلكم كل جديد من فيديوهاتنا.